مع أشباه الفنانين الله يطلق سراح الفن. ال niveau غير يهبط والميديا ولا تاع فن. مخرجين تاع مصالح مام صحافة تاع فتن. قليل فيهم اللي صالح الباقي نفق منه من. اليوم حفرت لكم مقبور وكل واحد وجدت له كفن. هكذا العقلية راهي تدور واللي غلط راح يتدفن. critiquer في الجيل جديد وانت t'avancer l'arrière. خادم زوج افلام في حياتك ومسميهم carrière. انت اللي وصلت روحك ولسانك فيض الكاس. نعطيك conseil فاتك وقتك ما تطمعش في وقت الناس. واحد ما راح يسمح لك يلي قلتي مكبوتين. احنا اللي نطفولك الشمعة ونعيشوك في la routine. عندك الجرأة تسبي في الشعب اللي طلع فيك. بصح المشكل ماشي انتي، المشكل في اللي défend عليك. اخبار المخنثين دايرين حالة في les news، وحصص يديروا النميمة باش يطلعوا les vues. غناه كامل تطيح في رمضان acteur وداير buzz. اللي عنده شهادة تاع مسرح فاتح طابلة تاع قلب اللوز. يا ولفن عيبتوه راهو يمشي بال ralenti. ال premier في ال tendance وردة شارلومونتي. الموهبة ما تكزيستيش حبوا مولات 38. الأكثرية معرفة الباقي راك تعرف la suite. ال programme تيري برك المهم يحضر ال cachet. واللي تتلف له واش يدير يخدم caméra cachée. Les idées مسروقين on dirait مرا متبنية. والكذب دايرين حالة كي النشرة تاع 8. كل من هب ودب مسمي روحه فنان، والإبداع راه مخبي ما وراء الجدران. اليوم حتى الحيوان مكتوب اسمه في ال générique. إذا ما قيمت روحك أم الناس اللي تبع فيك. 1000 حصة وحصة واحدة فيهم ما نافعة، والصحافة تصور غير الأشياء التافهة. chanteuse تاع ملاهي يتعلم في الشعب يصلي. هذا هو المحتوى أدي ولا خلي. ادخل للانستغرام تلقى روحك في Corée. هذا يسب في هذا هكذا المستوى يرولي. les stories قاع les pubs شغل راك تدور في السوق، وعباد يديروا في الفتنة اكثر من les pages تاع فيسبوك. الفن بكري كان عزيز malgré ما كاش امكانيات. بالانتاج تاع اليوم فرقتو كاع العائلات. ولات الدراما تضحك والكوميديا تبكي، وال casting ينقص بالزين واللي عنده ال paquet. الرداءة في ال domaine مازالها تزيد تنتشر، وفرحانين بروحتهم يحيروني هذا البشر. Bon راني قلت كلش اليوم وما عندي واش نزيد. طلعوا ال niveau ولا خبوا وجوهكم كيما ام وليد. هدرت على فئة معينة وما رانيش نجمع، واللي قاستو الهدرة يديرها نصيحة بلا ما يبدا يدمع. هنا نقصوا الهدرة وماشي هنا تحبس، مازال جزء ثاني واللي يغلط يخلص.